لو كون ندير لكم دابا مقارنة ما بين شالوكا والشرقي واوطيل تافيلالت في ارفود، نقارنوا غير مع الغزال الذهبي ديال واد سوف، تحشموا. اصبر اصاحبي، قلنا لوطيل فين غيجلس المنتخب الجزائري. انا كنقول لكم من دابا راه الحالة كارثية كارثية. كيطلع على واد، تخيلوا نتوما وطيل اخوتي عاطين المنتخب الجزائري وطيل تيطلع على واد. واش دابا المنتخب الجزائري يستاهل الواد؟ دابا تخيلوا معايا نتوما غيحطوهم في الدوليز كيطلعوا على الواد. لا حول ولا قوة الا بالله. واحد la vue، اش غنقول لكم داك لوطيل، لا حول ولا قوة الا بالله، والله العظيم الا. شوفوا كيفاش تجيبوا معكم اوطيلكم. هذاك لوطيل راه ما خدامش، اوطيل كيطلع على واد اصاحبي. واش غتصبح على الواد؟ تخيل غتحل الشرجم اش غتلقى قدامك؟ الواد. هذا باغي يجي رياض محرز غيحل الشرجم غيطلع على الواد هكذا. تقبلوها على راسكم، تقبلوها على راسكم. وريني شوف، وريني. هاك 5 جويلية. الله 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 الله، ما شاء الله. ملعب من الطراز الرفيع. بوب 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 بوب. شوفوا هذا 5 جويلية وقديمة خوت، هذا راه ملعب قديم قديم قديم، ما شاء الله ما شاء الله، يستاهلوا التنظيم. ورينا اخويا ملعب البريد الله يرضي عليك. شنو نقول لكم اخوتي، ملعب البريد جا في واحد الحي بئيس، حي ما فيه ما يتشاف. فرعتونا بديك رابا سانتر، ما رابا سانتر. علاش بغاو شي رابا سانتر؟ كاين جوج سناكات كاينين في رابا سانتر، جوج. تخيل دابا خونا جزائري غيخرج يتفطح، غادي يدي مع ديك 100 درهم، لا مش 100، غيدي مع 100 غيجلس بها شهر، غتمشي لرابا سانتر تطلع الفوق تاكل. جاب الله واحد المراكشي كيدير الطنجيه، واحد الطنجاوي كيدير بوكاديوس، كل واحد فيهم شاد السناك. هادشي اللي كاين. كاين واحد الشوكة راه كيدير داكشي ديال البلدي، داكشي ديال اللعيبة، خبيز وكذا واللعيبات، غتعيش مفطح تنقول لك. يا سلام. ملي مشيتي تفرج. والله الا ملعب البارد الاخوان، في فبراير 2025. ها انت والله الاخوان الا فرحان، نوري لكم التاريخ باش ما تقولوش كنتفلى. لا عطيها اخويا، والله الا بصح هادشي راه ماشي تفليه، هادشي راه بصح. يلاه نهار، ها هي 5 فبراير، شفتوه؟ ها انتم. تخيل دابا، تخيل تفرجوا الخوت. حيد الصوت، حيد الموسيقى. انا حيدت. الله يكون معاكم، الله يعاونك خويا، بارك. هادشي زعما يؤلم، هادشي يؤلم. قرب نوصلوا لمليون رضوان، غير خلي الاخوان يشوفوا باش تعرفوا باننا بالكولاسه والعوساسه والجوساسه والبوساسه والقوجعه والمخزن والصوص، داكشي باش غادي ننظموا كاس افريقيا. عطاوكم الكاس حيت نتوما مطبعين. Oui. عطاوكم كاس العالم حيت نتوما مطبعين، حيت ما كنضمنوش مع غزة وداكشي. وانا مغربي واحد قد يخرج يتضامن. دابا تخيل، دابا هذا ملعب غيتنظم فيه من هنا 8 شهور، غتنظم فيه كاس العالم، كاس افريقيا. هادشي مؤلم. تحياتي، تهلاو الخوت، انا ما بقيتش قاد. رضوان راه حنا لا 990,000. صبر 990,000 الخوت. هادشي ضرني في خاطري. رضوان راه سخن عليه راسو، شاف هادشي وضر، الله يرحم باكم كملوا لنا المليون. ودابا كيفاش غتسلفوا باش تكملوا هادشي ولا كيفاش؟ كبر الصورة ديالك رضوان باش يكبسوا الاخوان مزيان، راهم كيكبسوا دابا والصورة صغيرة عندك. الخوت واش دابا هادشي غيتسلفوا المغاربة باش يكملوا هادشي ولا كيفاش؟ مساكن كيبقاو فيا، كتبقاو فيا. اخويا دبر راسك رضوان، نتوما الفقر، ما عندكم دراهم، ما عندكم غاز، ما عندكم بترول، ما عندكم اقتصاد قوي. الناس راه غادي 2025 راه غادي يوصلوا ل 400 مليار دولار ديال الناتج الداخلي الخام. لا حول ولا قوة إلا بالله. خطرة ما كنبغي نطلعكم ولكن كاين ال signal، ما عندي ما ندير، كندير لكم accepter وما كنشوف هاد المناظر هادي بحال هكذا. هادشي كنت بغيت الرأي ديالكم باش تعطيوني الرأي ديالكم في هادشي، ولكن الغالب الله، ما غالب الله. شكرا. شكرا كام، شكرا شكرا. بغيت الاراء ديالكم ولكن لا حول ولا قوة الا بالله. وانيت اصلا غتطلعوا ما عندكم ما تقولوا، غتبقى تقولها باليغو. اصلا حتى هما عرفوا علاش حيدوا لكم الانترنت، عرفوا علاش حيدوا لكم الانترنت، ما كتقولوا والو اصلا. اش غتقول؟ باليغو باليغو. تعرف رضوان علاش الجزائر بنات ديك الملاعب وانت ما عندكش؟ علاش خويا علاش؟ انا نعطيك الجواب. قول لي خويا. رضوان. السلام عليكم. جات جات جات. مرحبا بك. لا ماشي عليك انت، لا لا لا، انا كنت وصلني واحد ال message من الفوق. مرحبا بك اختي، مرحبا بك اختي، مرحبا بك. يسلمك، كي راك داير؟ الله يحفظك اختي، مرحبا. رضوان على بالك على ما عطاوهالناش؟ اييه زعما هادي باينة بلي خاطرش حنا ماشي مطبعين. متفق معاك. ساعة سمعني، موزمبيق تعرفها؟ نسمع بها، ما عمري مشيت لها. ما بغيت تسمع بها. مالاوي تعرفها؟ حتى هي تنسمع بها. عاصمة تاع مالاوي شايرة. ما نعرف اختي، انا معاك كنسمع بها. امانة انا تاني والله ما نعرفها، وهي تاني نظمت كاس افريقيا. امن بها كاش كاع اللي يعرفها نظمت كاس افريقيا. ياك لالا امتى؟ ها والله ما كاش كاع اللي يعرفها. علاه هما نظموها déjà؟ ونظمت كاس افريقيا. نهاراش؟ كاس افريقيا راحت راهي تتمشى كل خطرات تديها بلاد، ومالاوي قعدت مالاوي، وموزمبيق قعدت موزمبيق. نتوما غادي تنظموها؟ لا. Coupe d'Afrique تروح والمروك تقعد مروك. اييه، ولكن بيني وبينك دابا هاد الملاعب اللي شفنا واش حنا نستاهلوا؟ بكل صراحة بكل موضوعية واش نستاهلوا؟ لا، انا كنقول لك لا. بصح ما جاتش فيه تستاهلوا. عندك terrain، عندك زريبه خاوية تما دير فيها Coupe d'Afrique. هذه هي افريقيا اللي عينك حسبها حاجة كبيرة. لا ولكن اسمح لي دابا انتوما، انا واخا تكون عندك زريبه خاوية الا ما كنتيش عندك الجوساسه والكولاسه ومطبع ما دير والو. ما كان لا جوساسه. راني نقول لك موزمبيق، حنا في الجزائر واحد كي تبغي تعايره تقول له مالك حسبني جا من موزمبيق. علاش الموزمبيق عندكم كي والو؟ وا موزمبيق كاش كاع اللي يعرفها، سقسيتك عليها ما عرفتهاش، ما كاش اللي يعرفها. دارت Coupe d'Afrique، Coupe d'Afrique راهي تمشى، راهي غادية وتمشى. موزمبيق قعدت موزمبيق، ولات الطليان ولا ولات الالمان ولا ولات موزمبيق. يمتى داروا الموزمبيق كاس افريقيا؟ حوس عليها يا ودي، غير قولي لنا انت يا اختي. انا ما نقول، انا ما نعرفهاش موزمبيق. انا على بالي باللي دارت Coupe d'Afrique كيما مالاوي دارت Coupe d'Afrique. اي وين نعرفها انا؟ كاش كاع اللي يعرفها هذه موزمبيق. يمتى دارت المالاوي Coupe d'Afrique؟ هنا يختلفوا العلماء. لا انا بغيت نطرح تكون قاعد انا ما اسمعي لي، انا كي تبغي ترقد حوس عليها. انا ما قاريش دابا، انا غير كنسولك امتى. اسمعني، شتا الكاميرون؟ شتا les stades اللي لعبوا فيهم كي دايرين ما شفتهمش؟ كارثية. تحسب راك في فيرما ماشي في ستاد. لا في دولة اختي، في دولة. وي دولة، شتا les stades كي دايرين؟ وما ما ما, ما كاين ما يتشاف. لا لا رضوان ما ديرهاش محتوى صح.